بسم الله الرحمن الرحيم وبشاهد أحدا سألتك كلهم من للشهادة فاز سم ومن حزن وأبي عمارة سيد شهداء لله حمزة من إذا لاقى زأر وبحارس وبرافع وحسينهم وكذا بخلاد وعبدة ذي الذكر وكذا بعبد الله مع سهل وعبد الله مع سهل مجاهد من كفر وأبي هبيرة مع أبي سفيان ثم أبي حرام من إلى عدن أبد وبمالك وبسارهم وبأمرهم صاحب الذي كذب كلمه الحجر وأبي لأيمن مع عبد الله ذاك المجد الملك شهيدا في القفر وبثابت وإياسه ومجازر وكذا بعبد الله ذي نور بهر وبمصعب وبمعبد وبعامر ويزيد ثم عمارة تضل الأبد وكذا رفاعة مع رفاعة والفتى كيسان مع عمر خديل دم قتل وبرافع وحبيبه وبحارس وبمالك يوم الكريهة من صبر وكذا بعبد الله مع ذكوانهم وكذا أبو حباب كريم المعتصر وبحارس وبمالك وبحارس بالحياة حبوب بزهراء بالسور وبعبد رحمن كذا برفاعة الأوسي ثم خداشه أبطالك ويزيد ثم بعامر وبسعده من في سبيلك قتلوا بين الصخر وأنيسهم وبأوسهم وبثابت وبثقفهم وبحارث من قد قسر وبثابت وكذا بعبد الله من وادي شرفهما تشرف والمدر وكذا بثعلبة الكميم وسهلهم وكذا بعتبة محملة البرد وسعيب بسبعيهم وبحارس وسليمهم مع ثقف المذكورين أجر وفر وكذا بعباد وأقربة الفتى وكذا بصيفي ودمرة من بأر أيضا أبو زيد وشماس كذا نعمان ذي جود وبأمرهم وبقيسهم وبسعادهم أنصار مختار إليه سعى الشجر أيضا بعبد الله مع سلمى كذا نعمان مع سعد وخيثمة القمر وسليمهم وبحارس وحبابهم من بالنفوس سخوا وما أحد صمد وكذا بخارجة الجراد وأوسهم وبعمرهم وكذا بعنقرة الأغر وعبيدهم وبعامر وعبيدهم من طاب مثواهم وأجرهم تغر وبقيسهم وبرافع وبمالك
ثم منهم نشر ذياك أدقا وإياسهم وبنوفل وبقيسهم وسعيدهم من طاب مطوى بالقدر وعميرهم وبوهبهم وبعمرهم وزيادهم من نورهم ثم انتشر أيضا بعباس وزيدهم كذا أنس وقرة من على العقبى شكر. اللهم صل وسلم وبارك عليه.